مساء الخير على كل مشاهدين ومتابعين موقع صدى البلد من كل مكان. موجودين معاكم في سوق السمك من أكبر الأسواق اللي موجودة في مصر الجديدة علشان نعرف أسعار السمك باختلاف أنواعه وصلت لكام النهاردة، وخاصة كمان إن بدأ يظهر في الأسواق سمك الموسى اللي نادر قوي إن احنا بنلاقيه. هنعرف كل التفاصيل من المعلم كيمو. برحب بيك على موقع صدى البلد. اهلا وسهلا بحضرتك، منوره الدنيا كلها ست الكل. ربنا يخليك. خلينا بقى نتكلم على سمك الموسى اللي بنلاقيه قليل قوي في الأسواق فبدأ يظهر دلوقتي. قول لي عامل كام؟ وطبعا اكيد سعره مرتفع. الموسى الوسط ده بيبتدي من 500 ل 600. في موسى سوبر 4 حبات في الكيلو ب 1100. تمام. عليه اقبال بقى رغم ارتفاع اسعاره؟ ليه زبونه طبعا. خلينا نتكلم على الجمبري بقى. قول لي الجمبري عامل كام؟ الجمبري ده عامل 650. صغير. في جمبري وسط، ده صغير. في جمبري وسط بيبتدي من 700 لغايه 800. في جمبري جامبو بيبتدي من 1400 لغايه 2000 جنيه. 2000 جنيه دوت 8 حبات 10 حبات في الكيلو سويسي. انواع البوري البلطي قشر بياض. عندي قشر بياض بحري، ده بيبتدي من 300 يعني اخره 320 جنيه. ده بيتعمل في ايه؟ بيتعمل صواني زيت وليمون زي ما انت عايزه. عندي البلطي مقلي او مشوي، واخد بالك؟ ده بيبتدي من 120 ل 140 حسب الصنعه بتاعته اللي هتتعمل. عندي السبيط 450 ني، 500 مستوي مقلي وطواجن. المكرونه والكابوريا عاملين كام؟ مكرونه 180 200. الكابوريا السوبر ديت عامله 400. الفيليه عامل كام؟ 350 400. القاروص الدنيس؟ القاروص يبتدي من 650 700. القاروص الدنيس 600 جنيه. الناس دايما بتتلخبط ما بين القاروص والدنيس. قول لي نفرق ما بينهم ازاي؟ لا، فرق جامد. القاروص اهو والدنيس اهو، ده فرق. وفي الطعم. انهي المفضل اكتر عند الناس؟ القاروص ملك البحر. دايما بيقولوا الفترة اللي احنا فيها دلوقتي وخاصة فصل الشتاء في الخير والوفرة في كل انواع الاسماك كلها متواجدة. صحيح فعلا. في نوع ناقص في الاسواق او مش متوفر؟ لا، كله موجود، كله موجود. طب الاسعار ايه، مستقرة ولا لا مرتفعة؟ حسب اليوم، حسب اليوم. يعني النهارده مثلا بقول لك البلطي ب 120، وبعدين احنا في صيام. الصيام ده رافع السمك سنه. هل مع نهاية السنة الاسعار هتنزل ولا هترتفع؟ بعد 7 يناير تنزل. بعد الكريسماس وكده تنزل يعني. طيب اعرف منين السمكة دي سمكة طازة وانا بشتريها كده؟ اعرف ان هي طازة سواء من ريحتها ولا من العين ولا ايه اللي بيبان عليها؟ العين اهي بتبرق، العين اهي بتبرق. النخشوش اهو. اما السمكة المش بيبان عليها ايه؟ العين دي بتبقى سودة. سودة؟ وبعدين السمكية مسك اهي. ايه افضل طرق التنظيف بقى؟ لو احنا هننضف في البيت انضفه ازاي؟ البولت تنظيف عادي. البولت مكرونه تنظيف عادي، حتى لو هتعملي سنجاري. في بقى القشر بياض دوت بيتعمل فيليه جنب وجنب، ممكن ترنشات فيليه خالص. كابوريا في البيت تتسلق، عايزه تعمليها في الفرن طماطم وبصل وكرفس وتخش الفرن زي الشوي. الدنيس زيت وليمون على الفحم على الشبكة. هل التخزين، مدة التخزين في وقت معين مسموح بيه وبعد الوقت ده السمك جودته تبوظ؟ عمره ما يروح، بس مش كل سمك يتخزن. ممكن اخزن الموسى، سهلية، الجمبري. الموسى ممكن يقعد 6 شهور يقعد في الثلاجة. اما السمك باقي انواعه ايه اللي نفسه قصير مثلا؟ المكرونه نفسها صغير ما تحطش في تخزين. البولت ما تحطش في تخزين ولا البوري يتحط في تخزين. طب لو هنخزن ايه افضل طرق احافظ بيها على الجوده بتاعته؟ اهم شيء الحاجه اللي تتحط في الفريزر هنطلعها نشتغلها، ما نقعدش نعمل فك ونرجعها تاني. بالظبط. انا بشكرك جدا على وجودك معانا النهارده على كل المعلومات اللي قلتها. انا سعيد بحضرتك وسعيد بجهاز معاذ حضرتك. ربنا جدا. ودي كانت جولتنا معاكم النهارده في سوق السمك اللي موجود في مصر الجديده، وعرفنا اسعار السمك باختلاف انواعه وصلت لكام النهارده.